بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. سبحان الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. سبحان الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته سبحان الله. على جبل لرأيته خاشعا متصدعا سبحان الله. خاشعا متصدعا من خشية الله. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس. سبحان الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة. سبحان الله. عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. سبحان الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله. سبحان
سبحان الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان الله. صدق الله